منهم لله اقسم بالله حسب الله بالكاميرا يا عوني مش بهزر. الو ايه عوني عوني انا دلوقتي عايزاك محتاجاك دلوقتي ضروري. انت فين؟ البيت. طب عوني انا دلوقتي في احمد عرابي ودخلت مطعم سمك انا واصحابي كنا عايزين ناكل قبل الدرس وكده. فالمهم طلبت جمبري عشان انت عارف مش بحب السمك قوي. فالمهم الحساب طلع يجي 500 جنيه ولا حاجه. عايزه ايه يعني؟ مش فاهم. عايزه فلوس تعالى لي بسرعه. لا بتهزرك بتتكلم بجد. اقسم بالله يا عوني ما بهزر اقسم بالله ده موبايل ستاف. اصحابك فين؟ معهمش فلوس. احنا جمعنا كلنا الفلوس اللي معانا تقريبا 120 جنيه. انت احمد عربي يا سلام. مش عارفه يا عوني دول منهم لله اقسم بالله حسب الله. هم مين؟ فاطمه ونوراي ونور. يعني فين يعني؟ اجي فين انا؟ بعت لي 500 جنيه على فودافون كاش. ابعتهم لك ازاي انا؟ بعتهم على موبايل فاطمه. بنتي ما انت الراجل بياخد منك فلوس من السحب، ابعت لك كام؟ معرفش. ده انا ابعت لك 450 جنيه. عوني ايه الهبل ده يا عوني؟ انتوا معاكم 120. ايه؟ هنروح ازاي وهنروح ازاي؟ طب ما احنا دلوقتي مش هيبقى معانا فلوس نروح. وفلوس الدرس يا نهار اسود. انت عايز انا هقول لك كام؟ مش فاهم. يا عوني خلاص دول اخدوا موبايل فاطمه ويقول لك احنا مش هنديه لكم غير لما تدونا فلوس. يا ابني واخدين ايفون عشان 500 جنيه. بجد والله؟ او رب الكاميرا يا عوني مش بهزر. طب انت في ايه؟ انت خايفه ليه؟ يا ابني واقف جنبي عمال يلا يلا ويزعق. هو مين اللي بيزعق؟ ايه الراجل اللي صاحب الموبايل؟ الدول. هو دلوقتي مش عايز يكلمك بس في واحده ممكن تكلمك هي برضو شغاله معاهم اديها لك. طب لا اديهاني. وعلشان تعرفوا ايه اللي حصل استنوا بارت 2.